السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم، الف مرحبا. ناس داخل المغرب او خارج المغرب، مرحبا بكم. الناس اللي يلاه اكتشفوا القناه اللي اول مره، ما تنساوش اخوتي تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. والناس اللي معايا دائما شكرا لكم بزاف بزاف، ما تنساونيش بلي لايك وتبارطاج الفيديو، هذا الشيء فضلا ليس امرا. غنشارك معكم ان شاء الله الكغاتان بالمقارونيه، كتجي زوينه بزاف وكتجي بنينه بواحد الصلصه بنينه، واهم شيء ساهله للتحضير، هي كتوجد في 10 دقائق تكوني وجدتيها. بقاو معايا باش تكتشفوا المقادير، طريقه التحضير. غنحتاجو المقارونيه، انا درت هذا الشكل، درتو في الماء مع الملحه حتى سلقات ليا المقارونيه. ودابا غنديروها في الكسكس باش تقطر، وغندوزو نوجدو الصلصه د البيشاميل. خديت المقله درت فيها 4 المعالق ديال الزبده، تكون النوعيه جيده باش تعطينا البنه للصلصه زوينه. وغندير 4 المعالق ديال الدقيق الفورس، غنخلط شويه وعاد غنزيد الحليب. الحليب غنديرو تدريجيا، كاس بالكاس، حتى نحصلوا على الصلصه ديالنا كيف ما بغينا. عاد نوقفوا الحليب. دابا درت 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب. ما تخافوش من هاد، الا تكورت لكم الدقيق ولا شي حاجه غادي من بعد غادي يطلق. غنستعمل الخلاط اليدوي من احسن. زدت كاس ثالث ديال الحليب. دابا غندير شويه د الملحه، شويه د الابزار، وغندير الثومه. انا كتعجبني الثومه في هذه الصلصه، كتعطي واحد البنه زوينه. كنصحكم تجربوه على هذه الطريقه. ضفت الثومه محكوكه، ديروا 3 ديال الفصوص الصغار او 4. عندي هنايا الجبن الاحمر، غنحكي وغنرجع معكم. دابا صافي المقارونيه ديالي قطرات من الماء، غنحطها في الصحن اللي غيدخل الفران او في المول. انا اخترت هذا المول ديال الزاج. غندير شويه د المقارونيه وغندير الصلصه ديال البيشاميل وغنخلط كلشي. صدقوني هاد الكغاتان كيجي زوين بزاف، واهم شيء ساهل، ما فيه لا دجاج لا كفته لا الحوت. جربوه بهذه الطريقه وردوا عليا في التعاليق. دابا راني سخنت الفران على اعلى درجه، حيت كتاخد الوقت في الطياب. الا درتو الفران ديال الكهربائي ديرو 45، الفرن ديال الغاز ديرو الحراره متوسطه. الا مازال ما درتوش لايك للفيديو ديروه دابا باش ما تنساوش، وخليو لي شي تعليق يكون زوين، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده. وشكرا بزاف بزاف. دابا درت المقارونيه ودرت
هذا الصلصة البيشاميل، ودابا غندير من الفوق الجبن المحكوك. عندي هنايا غير الجبن الاحمر، الا بغيتو تخلطوا الجبن الاحمر مع الجبن الموتزاريلا ممكن. دابا صافي غندخلوه للفران باش يطيب على خاطرو، غنشوفوا الشكل النهائي. ها هو الكراتان ديالنا حمر من التحت كيف ما كتشوفوا معايا، وحتى من الفوق واحد المنظر زوين بزاف كيشهي. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه، اكيد غتعجبكم حيت سهله وسريعه. ودابا غنحط باش نتعشى، واسمحوا لينا الا شهيتكم. كنتمنى ان شاء الله تجربوها حتى نتوما، وبقاو معايا باش نشارك معاكم الكوموند ديالي من اوريفلام، ونقول لكم حتى التخفيضات اللي كاينين في الاوريفلام. اللي بغات تسجل مرحبا بها، تخلي لي في الميساج ديالها في الكومونتير او في التعليق، وغنجاوبها ان شاء الله. غنقطع معاكم باش تشوفوا كيفاش جات من داخل. على هذا الشكل زوينه بزاف وبنينه، وكنتمنى ان شاء الله تجربوها. ودابا غنشارك معكم هذا الكوموند ديالي. الكوموند ملي كتوصلنا على هذا الشكل، الكرتونه مسدوده على هذا الشكل. هذه فاكتوره، هذا هما خضويات اللي جبت. هذا شامبون زوين بزاف ديال الشعر العادي، فيه 500 غرام، كبير ما شاء الله، ديال لافوكا. هذا جيل الدوش، هذه الريحه ديال العيالات، هذه الريحه ديال الرجال، هذه صابونه، هذه بيبي كريم، الغبره ديال الوجه او فوندوتا، هذا ماسكارا، هذا كريم ديال الكوكو وقيله اوريبيرا تنسات ليا. هذه هي الكوموند ديالي. الى عجبتكم بغيتو حتى نتوما تجيبوا من اوريفلام،
اللي بغات تسجل معايا تحط ليا الميساج ديالها في الكومونتير غنجاوبها اكيد، وغنسجلكم معايا وغنوريكم كل شيء. شكرا.